السلام عليكم، أهلا بكل المتابعين. هتكلم النهاردة عن علم الروم. ليه الشركة القطرية اختارت علم الروم بالذات؟ زي ما انتوا عارفين شركة الديار القطرية اختارت علم الروم. هي موجودة على الساحل الشمالي البحر المتوسط في مصر. مساحتها 4900 فدان أو 20 مليون متر مربع. الشركة القطرية ليه اختارت بقى علم الروم؟ لأنها فيها بنية تحتية متكاملة. لقوا فيها بنية تحتية متكاملة وفي مطارات قريبة زي مرسى مطروح والعلمين، ومن أفضل المناطق على الساحل الشمالي من ناحية البحر المتوسط. كمان رمال وتربة جميلة متميزة وعدم وجود صخور. مشروع قطري استثمارات في مصر ب30 مليار دولار. طبعا بتهدف المشروع لتحويل علم الروم لواجهة سياحية واستثمارية متكاملة، تضم مناطق سكنية وسياحية وتجارية وكمان خدمية، تشمل مجمعات وأحياء سكنية راقية ومشاريع سياحية وترفيهية. وكمان هيعملوا بحيرات صناعية مفتوحة، وكمان ملاعب جولف ومارينا لليخوت، وفي محطات توزيع كهرباء وكمان محطات تحلية مياه. وهيعملوا مستشفيات فيها ومدارس وجامعات. وطبعا هيبقى فيه فرص عمل كبيرة جدا للمصريين في المشروع الكبير اللي هو علم الروم. علم الروم على طول 7.2 كيلو متر على الشاطئ، على شاطئ البحر المتوسط. طبعا المناخ بيبقى جميل جدا هناك في الشمال زي ما انتوا عارفين. المشروع ده في ناس تقول عليه ايه، دول بيبيعوا الأراضي في مصر، هيبيعوا الأرض لقطر زي ما باعوا راس الحكمة الإمارات. فأنا بقول ايه، فكل الاقتصاديين المعروفين بيتكلموا في الموضوع ده، بيقولوا ده مش بيع، ده مش بيع، ده اسمه استثمار. يعني هم هيستفيدوا واحنا هنستفيد. طب ليه مصر ما عملتش كده؟ علشان المشروع ضخم جدا مكلف جدا، فهما بيستفيدوا واحنا بنستفيد. مشروع جميل جدا وهيعمل نقلة كبيرة جدا. السياح اللي هتيجي في علم الروم هتلف بقى، هتروح بقى الأقصر شوية، يتفسحوا في البحر الأحمر شوية، هيروحوا في المتحف الجديد في الهرم ويزوروا الهرم، فهيلفوا. فهنستفيد يعني من كل النواحي، هنستفيد احنا وكمان عمالة مصرية كبيرة هتشتغل، وهنستفيد بالدولارات اللي جاية من السياح اللي هتيجي بعد كده. فمشروع جميل وإن شاء الله يتم على خير. وبكده خلص الحلقة. يا ريت ما تنسوش اشتراك وتفعيل الجرس وشير ولايك يا ريت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.